اهلا ومرحبا بكم في قناة زينب الدريمي. اليوم غادي نشارك معكم واحد التدبيره واعرة واعرة واعرة، ما تبقاوش تستغناو عليها، غادي توليو ديما ديروها في المواعن ديالكم وديما تفكروني، ومني تفكروني تحك لكم هذيك الحاجة قولوا الله يعطيها منوات في خاطر هاد زينب الدريمي. المهم عبارة عن ثلاث المكونات، هو الخل، خمارة، والصابون البلدي. طبعا الليغات، حيت انا في الاول درتها بيديا وكحالوا ليا فبدلت الليغات. المهم كتشدي كتحطي على الاناء ديالك، كتحطي على الجوانب ديالك وكتخليه مده 4 سوايع ولا بغيتي اكثر الليلة كاملة من الاحسن، باش ما تحكي ما حتى شي حاجة، يعني ماشي كتحكي يعني كدوزي من الفوق راه كيتحيد لك مع الجيكس. المهم راه كيولي لك لامع زوينة. ما نعاودش لك، راه يلاق لجميع المشاكل ديال الاواني، زعما شي حاجة efficace. وكتلاق مثلا اناء كتسلقي فيه مضبب، بزاف ديال المسائل راه كيلاق ليهم كاملين. عجر بهذه الطريقة وتفكريني. bye bye.